اذا كنت تعتقد عزيزي المشاهد اني ختمت اللعبه زي اي واحد ختمها بالسكين، وده مره جاي بيسوي نفسه قوي ختمها على اصعب صعوبه، فحاب اقول لك انك غلطان. وشروط التحدي اللي ختمت فيها اللعبه اللي هي اول شيء تلعبها بالسكين وعلى اصعب صعوبه، وكمان ما تستخدم التاجر. وتحسب اني خلصت؟ لا، باقي ما خلصت. وكمان بدون نبته حمراء، وبدون نبته صفراء، وبدون بخاخ كمان، وبدون بيض، وبدون قنابل. وممنوع تستخدم اي جليتش موجود في اللعبه. وكمان تاخذ لبس ليون العادي عشان اشلي ما تكون مدرعه، وما تزود الدائره حق الهيل. و12 واخيرا ما تاخذ الا نبته واحده كل شابتر. واذا مثلا خلصت شابتر وما استخدمت النبته ما يمديك تستخدم الشابتر الثاني، يعني كل شابتر ولون النبته حقته. السلام عليكم، كيف الحال؟ طيبين؟ ان شاء الله انكم بخير. وزي ما شفت بدايه المقطع، هذه كانت شروط التحدي اللي ختمت فيها اللعبه، واللي حرفيا كان جحيم، ما هو تحدي. ولدرجه اني كنت اخذ حبوب عشان اخفف الصداع اللي كان يجيني. طبعا يعني دخلت اليوتيوب وزي كذا وخشيت البحث ورميت الشروط ال 12 كلها، والحمد لله اني ما لقيت احد مسوي التحدي، لانه اكيد ما في احد ذكي يفكر زي ما افكر انا. وكيف بدأت القصة؟ في سنة 2021 قررت اني انزل محتوى مختلف، فقعدت افكر، فقلت بما انه احب ريزيدنت ايفل 4 ليش ما اختمها بالسكين؟ فقلت الناس كلهم سووها، طيب مع اصعب صعوبة برضو الناس سووها، طيب بدون تاجر سهلة برضو الناس يقدروا يسووها. فقعدت كل مرة اقعد ازيد شيء من عندي، حط الشرط هذا، حط الشرط هذا، وشيل هذا، وحط هذا، ولين ما جتني هذه الفكرة اللي هي ال 12 شرط اللي قلتها لكم. في هذا المقطع راح اشارككم تجربتي في هذا التحدي، واتمنى انه يعجبكم. والصراحة التحدي ذا جدا جدا عانيت فيه، حرفيا قعدت 3 شهور وانا العب ذا التحدي. بس مو 3 شهور بالضبط، لانه بعض الاحيان كنت بالاسابيع ما العب. في تنبيه بسيط، انه اللقطات اللي راح تشوفوها معاد تصويرها. كيف يا امجد معاد تصويرها؟ يعني انا لعبت وحاولت اسوي نفس اللقطات اللي سويتها في التختيم. طب ليش يا امجد عندك التختيم ليه ما تحط منه لقطات؟ لو اوريكم جودة التختيم الاول كيف كانت والجودة اللي العب فيها دحين، يعني ما يحتاج اتكلم يعني. فانت بتشوفوني مره مدمج، مره دمي مليان وزي كذا، بس اهم شيء اسوي نفس اللقطات اللي كنت مسويها اول، نفس الاشياء بالضبط. بس اني برضو بحط لكم لقطات من التختيم، يعني مثلا لقطات وانا كنت اقول حاجه مثلا او شيء زي كذا. فبس ما بطول عليكم، استمتعوا بالمقطع. Resident Evil 4. في البداية رحت عند الوحش الأول، واللي بداية أي تختيمة كنت دائما أقتل بالسكين، وبما أنه هذا التحدي بالسكين فهذه المرة بقتل بالفرد. اوكي لا امزح. وطبعا في القرية ما قعدت اسحب فيهم لما يدق الجرس، بالعكس قعدت اقاتلهم، وهذا الشيء اللي خلى دمي ينقص. وكملت وواجهت راعي المنشار. مات يا جماعة، مات أخيرا. والحمد لله كملت المرحلة وما واجهت أي صعوبة، ووصلت المرحلة الثانية ووقتها كنت متدمج. فهذه المرحلة يمدينا استخدم النبتة حقتي، فكذا ما عاد يمدينا استخدم نبتة إلا الشابتر الثاني. وبديت المرحلة الثانية، والصراحة اللي أزعجني اللي معهم ديناميت، وحرفيا كل ما أمشي صح لازم يجيني زي ذا الغبي ويخرب علي. طبعا بما إنه في راعي ديناميت قررت إني أقلبها عليهم، وخليت راعي الديناميت يقتل أخويا، والحمد لله اخذت القطعتين ومشيت. وهنا في حركه وحس ليتني كنت اعرفها، واللي هي شرحتها في هذا المقطع. والمنطقه هذه راح اعطيكم الاستراتيجيه الاكثر امان، وطبعا راح تستعين بعد الله براعي القنابل. امشي اول شيء من هنا، وبعدها انزل واستنى هنا، واللي فوق البيت بيساعدك بانه يفجرهم، وانت راح تكون في امان مره واحده كمان. واذا خلصوا الوحوش انزل وارجع اطلع عشان تكمل الاستراتيجيه. وصلت المرحله الثانيه، واللي بدايتها كنت فرحان لاني حقدر استخدم نبته. كذا الحين اقدر مره مبسوط، مرة مبسوط. ها اخذت نبتة، بس المشكلة ايش؟ الحين بقعد طول مرحلة هي اللي اصفر. وبعدها استقبلني راعي المنشار، فبما اني استخدمت النبتة كنت لازم احاول احافظ على دمي، يعني اذا دمجت دمج غبي كنت كل شوية اعيد، لاني كنت احاول اقتلهم بدون ما اتدمج. والحمد لله اني قتلته وخلصت. وبعدها وصلت عند هذه البحيرة، والصراحة ما طولت عندهم وخليتهم يتفجروا بالافخاخ حقهم. ووصلت وحش البحيرة اللي ما يحتاج اكلمكم عنه لانه ما حقتل بالسكين طبعا. ووصلت عند العله راعي البلاقه، اللي الصراحه طفشني وطولت عنده شويه، لانه انا لما بديت التحدي ما شفت اي شرح كيف اقتل الوحوش، والصراحه عانيت معاه، لانه في البروفيشنال اذا ما زودت الدائره حقك بتموت بضربه واحده من راعي البلاقه. فبعد ما طولت عنده شويه قررت اني اشوف الطريقه، اللي هي اني انا اكون بعيد عنه وهو بيجي يضربني، فلما هو يجي يمد البلاقه لين عندي انا اطعنها بالسكين. فقعدت كل ما يجي بيضربني اقعد اطعنه. الحمد لله كانت الطريقه سهله ومات. ايوه اخيرا وصلت عند وحش البركان، بس الحمد لله طلع اسهل مما توقعت. وعشان اقتله كنت لازم احاول استغل ضرباته، زي مثلا لما يجي بيدعسني اخليه يسوي الحركه وبعدها اروح واطعنه، وزي لما يسوي لي هذه الحركه كمان، وبرضه هذه الحركه. فقعدت استغل هذه الضربات ولين ما طلعت له البلاقه الاولى، فطلعت فوقه وطعنته.
وبعدها قعدت اعيد نفس السيناريو لما طلعت البلاقه الاخيره وقضيت عليه، والحمد لله وصلت عند اشلي واخذتها، ووصلت مرحله لويس واللي هي اول اصعب مرحله واجهتها. هذه المرحله قعدت فيها 4 ايام، بس لو بنحسبها بالضبط ما راح تطلع 4 ايام، يعني مثلا كل يوم العب ساعه او ساعه ونص، وفي اليوم الرابع خلصتها. والمرحله كانت مره صعبه بسبب راعين البلاقه، يعني ضربه واحده ويقتلك. وبعد محاولات عديده واخيرا وصلت للحل، اني بدايه المرحله اقفل طاقتين وبقي واحده واخلي لويس يقتلهم على بال ما يكسروا الطيقه الثانيه، وكنت اساعد لويس بس في نفس الوقت كنت ابعد عن اللي عندهم بلاقه. واطيب ما علي لما اسمع لويس يقول ليون وبستيرز، لانه اذا طلعنا القتال بيكون اسهل، لانه اول شيء راح يصيروا يدخلوا من الطيق اللي فوق، واول ما احد يحط السلم اقوم اطيحه على طول وما اعطيهم فرصه، كل ما احد يرفع السلم اقوم اطيحه واروح للطاقه الثانيه واقوم اطيح السلم برضه، وقعدت اسوي نفس الشيء طول الجيم. والحمد لله قدرت اني اخلص المرحله بعد معاناه. والمرحله اللي بعدها كنت محتار اختار اي مسار واكمل فيه، واللي هو مسار وحش البركان ومسار المناشير، بس اني تشجعت وقررت اروح المسار حق المناشير. بس الصراحه كنت مخطط اني اروح المسارين كلهم، بس عشاني كنت بخلص القريه بسرعه قررت اني اختار مسار واحد واكمل فيه. والصراحه احس اني ندمت، يا ليتني رجعت وقتلت وحش البركان، مع انه الصراحه لو رجعت له كان يمديني اقتله. وبما انه ابو مصطفى قال لي خذ اللي انت عايزه براحتك، فقررت اني اخذ راحتي. دلوقتي انا بحط مصطفى بين اختيارات وبقول له اختار اللي انت عايزه. اختار يا مصطفى اللي انت عايزه يا حبيبي، اختار يا حبيبي، اختار اللي انت عايزه، اللي انت عايزه، اختار يا حبيبي، اختار يا حبيبي براحتك، اختار يا حبيبي براحتك، براحتك يا حبيبي، فكر واختار لمصلحتك. الله عليك يا مصطفى، الله عليك يا حبيبي، هو ده الاختيار. طبعا يا عيال رجعت دحين وبعد 3 سنوات عشان اقتل وحش البركان اللي هنا. طبعا الصراحه قاهرني فقلت لازم اقتله. طبعا الحين انتم بتسالوني يا امجد خلاص تختيم راح وما ادري، انا عارف انه راح بس ليش بقتله؟ عشان اوريكم انه يمديني اقتله. طبعا شوفوا ما عندي الا الفرد ودمي، شوف الدائره كيف نفس ما هي، وما عندي هيل. انا خلاص بدايه المرحله استخدمتها فما راح اقدر استخدمها دحين، راح اوريكم كيف اقتله دحين. بسم الله يلا. اول طريقه انت لازم تستغل الثغرات الموجوده هنا زي كذا. طيب تجيبه هنا اول حاجه، ايوه اكسرها يا حبيبي، اكسر، الله عليك. بعدين تسحب عليه، تيجي ورا البيت هذا، ايه بعدين تفقع وتيجي الزاويه هذه. اوكي خربها هو. اوكي اخذ اشلي الغبي وخرب عليه الخطه. يا الله اشلي دي غبيه يا اخي، بس تحشرني هنا. ايوه شوف كيف استغليت الثغره وما خليته يكسر البيت. اكسات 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 اكسات. اوكي كسر البيت. يلا البنت لازم نفقع اشلي يلا. حلو طاح المرة الثانية، مرة ثانية طاح. حلو تخليه يشيلك هذه المرة، تضحي بنفسك لازم. حلو حلو المرة الثالثة، المرة الثالثة دحين بيموت بإذن الله، بإذن الله بيموت دحين. حيموت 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 حيموت. تمام انتهى، روح فيها وقتلته وانا دمي قد كذا. شايفين كيف؟ هذا بس عشان اللي يقول لي امجد انت سحبت عليه عشان ما تقدر تقتله. ها قدامك قتلته ولا لا؟ ما استخدمته ولا نبته؟ نفس الرصاص نفس كل حاجه. ليتس جو، انت بس تستخدم عقلك وتخلص المرحله بس. فما بطول عليكم نرجع المقطع بس. وافضل شيء كان هنا اني كان يمديني اخلي اشلي تندس، وهذا الشيء مره ساعدني وقدرت اخذ راحتي معاهم، وقعدت اتقاتل مع الوحوش واتقاتل ولما وصلت عند مناشير، وقررت اجيب الوحوش والمناشير عند السلم هذا، فقعدت اخليهم يطلعوا وكل ما يطلعوا اطعنهم واخليهم ينزلوا، واستمريت بهذه الطريقه، كل ما احد يطلع اقوم انزله. وماتت المنشاره الاولى والحمد لله لحقت الثانيه. وصلنا عند التلفريك، والمنطقة هذه شوية ازعجتني لانه كنت بحاول اوصل بدون ما اتدمج،
لانه ورايا مواجهه مندز وانا مستخدم النبته، يعني ما يمديني اهيل، فهذه مشكله كبيره. فاللي سويته قعدت اصد ضرباتهم بالسكين، كل ما يرموا علي فوس اقعد اصدها. وكمان في طريقه ساعدتني في البدايه، انه انا اكون في مكان معين ويجي الوحش يرمي علي، واول ما يقرب الفاس اقوم اروح الجهه الثانيه، هو راح يرمي علي الفاس الثاني، واول ما يرمي علي انا الف واصده بالسكين. طبعا في واحد كلكم تعرفوه اللي يجي ينط فوق ويحاول يطيحكم، فهذاك سهل، تقدر تضرب ضربه بالسكين ويطيح. واخيرا وصلنا عند العمده اللي الصراحه شقيت منه شويتين، مو كثير. وكانت الطريقه اللي لازم اسويها اني اطلع فوق، ولما يجي بيطيحني انزل تحت، فعلى بال ما هو يخلص الانيميشن حقه اقعد انا واطعنه من تحت، ولما يخلص ارجع اطلع فوق، بعد لما يجي بيضربني برضه انزل تحت. فقعدت اكرر هذا السيناريو لما انقسم نصين. وطبعا هنا وصلت للجزء الاصعب، لانه لما ينقسم نصين راح يصير يطلع لك فوق، والمشكله انك ضربه واحده وتموت، واذا مت راح تعيد من البدايه. وحتى اذا كنت متقن على الحركه يمكن غلط واحد بس يخليك تموت وتعيد من البدايه. والمهم كان في حركه معينه اسويها، اني اروح لهذه الزاويه فهو بيجيني، ولما يجيني الغبي بيدقر، وفي هذا الوقت راح تستغل الفرصه وتقعد تطعنه. وقعدت اسوي نفس هذه الحركه ولين ما اخيرا مات. ايوه قتلته يا جماعه، الحمد لله. اقسم بالله كنت خارجها بس الحمد لله مات. والله طلع سهل ترى، بس ما بكذب عليكم يعني لطمني شويه. وهنا كان غصبا عني اني لازم استخدم الفرد، واللي كانوا هناك ما سويت لهم شيء، خليت راعي التريلا يدعسهم، ولما جاني راعي التريلا فجرته بالفرد. والحمد لله انتهينا من القريه، والحمد لله وصلنا القلعه واللي بدايتها كانت سهله. وطبعا في حركه لو اني كنت اعرفها كان سهلت على نفسي، وحتى ما يحتاج اني اقتل ولا حتى وحش واحد، وقد شرحتها في هذا المقطع. روح طلع المدفع، واذا كان راح يطلق عليك اضغط وكنسل مع بعض، وبعد ما يرمي كمل وعيد نفس الحركه، وبمجرد ما انك تفجر كلهم راح يختفوا. المهم اني قعدت اتقاتل مع دولة، وبعد ما خلصت منهم رحت اطلع المدفع، وطبعا كل ما كانوا يرموا علي كنت اشرد وبعدها ارجع اكمل واشرد وارجع اكمل. وصلت عند وحش الشوك، والحمد لله انه طريقته كانت سهله، واللي سويته اني دقيت الجرس، ولما سمع الصوت هو جاني وطعنته في ظهره. ورحت عند الجرس الثاني وسويت نفس الطريقه. وبعد ما يكسر كل الاجراس ايش راح تسوي؟ اني مثلا كنت اروح مكان معين واجري فيه بعدين امشي طبيعي، فهو بيروح للمكان اللي انا جريت فيه ويعلق، وطبعا رحت طعنته وقعدت اسوي نفس هذه الحركه لما مات. ودحين وصلت لاكثر مرحله اكرهها في اللعبه، وحرفيا المرحله دي جننتني. شوف تخاف من بيضه ترى، في تخاف من بيض؟ هذه منطقة الله يعين، ما ادري كيف هعديها، لكن الله يستر. في 2 قناصين ترى، يعني اول ما تدخل بيكون في 2 قناصين، وكنت كل ما امشي يعني اتدمج بالسهم. لو سمحت خلينا في حالي، يعني ليه يا راس السهم؟ او اني اموت من واحد، او انه اشلي تنسرق. وطبعا انا حطيت شرط اني اخذ لبس ليون العادي عشان اشلي ما تكون مدرعه، واللي صار انه هذا الشرط ضبط في هذه المرحله اكثر شيء، ولو اشلي ما هي موجوده كان المرحله سهلت علي شويه. واللي سويته عشان اخلص هذه المرحله اني على طول نزلت تحت ورحت دعست على المربع اللي يطلع الذراع حق الجسر، وبعدها قعدت اتقاتل معاهم قوي برا. والحمد لله الطريقه هذه ضبطت. وبعد ما تقريبا ما بقي الا واحد رحت سويت تشيك بوينت عشان ينحفظ كل شيء، ورحت عند القناص الاول قتلته، بعدين الثاني وقضيت عليهم كلهم. وبعد ما طلعت اشلي كان لازم استخدم الفرد، لانه في اشياء في اللعبه غصبا عنك حتستخدم السلاح لو ايش ما تسوي، وكان لازم استخدم الفرد عشان اقدر احميها، وغير كذا لازم احمي نفسي انا كمان، لانه في وحوش بيجوني من تحت. يعني الحين اركز معاها ولا اركز مع نفسي ماني عارف. والحمد لله بعد عناء طويل خلصت المرحله، واللي رفع معنوياتي انه اشلي راحت. وصلت عند الحشرات اللي في المجاري كنت بكرامه، فرحت عند اول حشره وتقاتلت معاها، والحمد لله طلعت سهله وقتلتها بسرعه. بعدين رحت عند الاثنين اللي هنا، فالطريقه اللي سويتها اني طلعت هذا السلم، ففي واحده منهم حتطلع معايا، واذا طلعت انا انزل على طول، فهي بتعلق فوق وما عاد بتنزل، فيصير كذا يبقى لي واحد تحت، فانا استلمه واقوم اقتله. وبعدها اروح اسوي شيك بوينت وارجع عشان هذيك القاها نازله تحت، وبعدها اقتلها وبرضه اروح اسوي شيك بوينت عشان لو مت ارجع وانا قاتلهم. وبعدها واجهت الحشرات البقيه وخلصت المرحله. وصلني عند الماعز، فاول شيء قتلت اللي معاهم اسهم، وبعدين قتلت اللي معاهم سلاسل،
بعدين رحت عند الماعز وهو دخل من هنا، فانا ايش سويت؟ رحت وجيته عكس وطاردته وحشرته هنا في الزاويه. وطبعا ايش سويت؟ انا كنت عارف انه لو لف بيجي يمسكني، فانا كنت بعيد شويه، والحمد لله قتلته واخذت المفتاح ومشيت. والمنطقه اللي بعدها اللي كان يكلمني فيها سلازار، ففي البدايه على طول رحت هذا الباب عشان اقدر اخذ راحتي، فصار كل ما احد يخش اقوم اطعنه بالسكين واطلعه برا. فخلصت منهم وطلعت فوق، وطلعوا لي اللي معاهم اسهم، فصرت كل ما اقرب من واحد انا عارف انه بيجري، فايش صرت اسوي؟ صرت اوقف عشان عارف انه هو بيرجع، والحمد لله قتلتهم كلهم وخلصت منها. ووصلت متاهة الكلاب، واللي ساعدني اني كنت حافظ اماكن القطع، فاللي سويته اخذت القطعتين ومشيت على طول. وبعدها كان هنا في وحش الشوك، فاللي قررت اسويه اني على طول اكسر القفل وامشي، وبعدها طلعت برا وقعدت اتقاتل مع الوحوش كلهم لما خلصتهم. وبعدها صار هو لحاله ضدي، فصرت كل مرة اخليه يسمع صوتي ويجي ويعلق في الجدار، واقعد اطعنه، واقعد اجري اخليه يسمع صوتي ويجي واقعد اطعنه، والحمد لله خلصت عليه. ورحت المنطقة الثانية اللي اخذت فيها الار بي جي، بعدين حتعرفوا ليه. وصلت عند اشلي، وهنا كان لازم اني استخدم الفرد، وبعد ما اخذتها رحنا منطقة البركان واللي كان فيها تنانين، وبرضه كان لازم استخدم الفرد، فطيحت التنين الاول وبعدين طيحت التنين الثاني، واللي هنا كان مرة ما يحتاج اني اضربهم ضربة واحدة، حتى كنت على طول اجيبهم قدام التنين واخليه يحرقهم، ويجوا اللي بعدهم واخليه يحرقهم، وزي كذا. وبعد ما ماتوا كلهم طيحت التنين واخذت القطعة الاخيرة. ووصلت منطقة الفرسان اللي حرفيا عضيت فيها الأرض. في البداية ما كان عندي أي خلفية كيف حقتلهم، خشيت فيهم كذا على طول، وبعد ما عرفت الطريقة صارت سهلة. وكانت الحركة إني أخليهم يضربوني، ولما يجي يضربوني أنا أروح وراهم وأقعد أطعنهم في راسهم، فهو بعد ما تضرب أكثر من ضربة راح يجي زي الستن، وتقعد تعيد نفس هذه الحركة ولين ما طلعت لهم البلاقة كلهم. وهنا كان لازم استخدم الفرد لاني كنت مضطر، كان ضربة واحدة ويقتلني. فبعد ما طلعت كل البلاقات اللي في روسهم استخدمت الفرد وقتلتهم كلهم. وبعدها طلعت الدفعة الثانية واللي كان لازم اسوي لهم نفس الشيء اللي سويته مع الدفعة الاولى، فسويت فيهم نفس السيناريو والحمد لله قدرت اخلصها. وكملت لما وصلت عند خلية الحشرات. اول شيء سويته طيحت الخلية عشان بعدين بعد ما اقتلهم الوتها، وبعد ما الحمد لله شالوا اشلي وافتكيت منها، فجت في بالي فكرة اني من البداية اروح عند الطاقة هذه. وافضل شيء انهم كانوا يموتوا بضربة واحدة، لانهم اذا ما تدروا اذا كانوا يطيروا حتقدر تقتلهم من ضربة او طلقة واحدة. والحمد لله قتلتهم بسرعة وقدرت اخلصها بدون ولا دمج. وفي المنطقة هذه ما واجهت اي صعوبة الا في الجسر، بسبب انهم كانوا يجوا من قدامي ومن ورايا، والصراحة هي ما هي صعوبة، كانت اعاقة بسيطة بس. وطبعا خليت الماعز اللي معاه ار بي جي يساعدني ويفجرهم، وبعد ما فجرهم رحت قتلته هو كمان. وبعد ما خلصت منهم وصلت عند راعين الشوك، واللي اول شيء استقبلوني الاثنين هذولا، وحاولت اقتلهم سكاتي، وقررت ان استلم كل واحد لوحده. وطبعا كنت حذر ما اجري الا اذا كنت بجر واحد بس، والحمد لله قتلت الاول. وبعد ما خلصت منه استلمت الثاني وقتلته. ووصلت عند الوحش السريع، وما اخبي عليكم اني كنت خايف شويه، بس انه حماسي كان طاغي على الخوف. عشان اعطيكم الزبده الصراحه من جد انشقيت. واللي سويته اني استخدمت الانبوبه الاولى وقعدت اطعنه بالسكين، ولما فتح الباب رحت عند الانبوبه الثانيه وسويت فيه نفس الشيء، وسويت نفس السيناريو عند الانبوبات البقيه. بس هذا الشيء برضه ما يكفي، فاللي سويته اني قعدت اجري في الممر، فلما يجي بيضربني انا اصدها، وبعد ما صدها هو بيجي قدامي، وكنت استغل الفرصه واضربه. وقعدت اسوي نفس هذه الحركه، اجري ويجي قدامي وطعنه، ولما اخيرا مات. فوصلت المنجم، والصراحة كانوا وحشيني حق القرية، ولا أحكي لكم كيف تبادلنا الحب. قعدت أحضن كل واحد يطلع من السلم، وأهم شيء احتضنت راعي المنشار حبيبي يا أخي، أو بالأصح هو اللي احتضني. وصلت عند وحوش البركان، والصراحة كنت منتظر هذه المرحلة، واللي قررت أسويه إني أطلع هذا السلم، فهو بيجي لين عندك ويهزه عشان يطيحك. فلما كان هو يجي يمسك السلم كنت أنا أنزل وأقعد أطعنه، وبعد ما خلص أنيميشن رجعت فوق ورجع بيطيحني ونزلت له تحت وقعدت أطعنه. فقعدت أسوي هذه الطريقة لما طلعت البلاقة، وبعدها سويت أنيميشن وطلعت فوق وقعدت أكرر نفس السيناريو ولين ما مات.
وبديت المرحله اللي بعدها وكنت وقتها واصل 450 مشترك، ودحين باقي لي اقل من 100 مشترك واوصل 4000. ما دامك وصلت لين هنا ايش تستنى؟ اشترك ولا تنسانا من اللايك الحلو عشان اعرف انه عجبك المقطع. المهم قررت استدرج الاثنين اللي هنا وبعدها اروح للبقيه، ودحين وصلت المنجم الثاني واللي لازم اخذ المفتاح عشان اقدر اكمل. فبعد ما قتلت اللي تحت طلعت للراعي المنشار وقتلته. ووصلت عند القطار اللي لو كان بدينا اسوي جلتشات كان بدينا اسكب المنطقه واريح نفسي. وطبعا ركبت القطار ورحت اخر مقطوره ورا عشان اقدر اخذ راحتي معاهم، وكل ما ينزلوا كنت اطعنهم واسوي لهم كيك واحاول اني ما اخليهم يجوا المقطوره حقتي. واكثر شيء صعب المرحله حقين البلاقه دول جننوني يا اخي، واذا جالي المقطوره حقتي على طول ابدل المقطوره واروح المقطوره اللي بعدها. وجاني راعي المنشار واللي الحمد لله في نص القتال مات من هذه الخشبة. وكملت وجاني راعي المنشار اللي بعده، واللي ما كان يمديني اسوي شيء الا اني ادافع عن نفسي، لانه اذا خلاص باقي شويه ننزل من القطار ما في ولا وحش يقدر يدمجك. في النزله هذه ما حد يقدر يسوي لك شيء، يعني لو راعي المنشار كان قدامك ما حيقدر يقصك. وصلنا عند تمثال سلازار اللي كان مره سهل، بس المكان اللي من جد جنني اللي هو المصعد، حرفيا زي صعوبه مرحله لويس، هذا اذا ما كانت اصعب. واللي جلطني اكثر انه في وحوش معاهم اسهم، كل ما تمشي خطوتين تلقم سهم. وطبعا حاولت اني اسحب فيهم عشان ما يصيدوني بس اني ما قدرت، لانك مستحيل تعدي المكان وانت مو مزود الدائره وما تستخدم الا نبته واحده. يعني تخيل انك ماشي صح وخلاص باقي شويه وتخلص يجي واحد ويقتلك يقلع القهر. فرحت خشيت اليوتيوب ولقيت انه حتى الناس متعذبين زيي في هذا المكان، رغم انهم يقدروا يهيلوا كل ما يتدمجوا، وفوق ذا الدائره حقتهم كامله الا انهم بالقوه عدوها، فما بالك فيني انا. وبعد صراع طويل واخيرا خلصتها، وحرفيا كانت مره صعبه. ووصلنا عند سالازار واللي والله اني كان ودي اقتل بالسكين، لكن لازم يكون معك سلاح. يعني اول شيء قعدت اطلق عليه بالفرد لما طلع، وسددت له واحده بالار بي جي. ولحظتها كنت مره فرحان، والحمد لله خلصنا القلعه. وصلنا الجزيره اللي الحمد لله كانت يعني ما هي طويله مره، فبديت واستقبلني ذا. وجاني راعي الرشاش واللي طريقته مرة سهلة، اللي هي اني اجيبه عند هذه الطاقة واخليه يطلع، ولما يجي هو يطلع اطعنه وهو بيطيح. وبعد ما طاح رحت له وقعدت اطعن فيه، وبعدها قام ورجعت اخليه يطلع مرة ثاني وطيحته ورجعت رحت اطعن فيه، وسويت هذه الطريقة ولين ما مات. والبقية اللي كانوا موجودين استلمتهم عند هذا السلم. واللي هنا حاولت اني اخليهم يقتلوا نفسهم بس اني ما قدرت، كل ما اقرب ينقفل الباب، حتى لما يجوا يرموا القنبله حاولت اقرب منهم عشان ينقفل عليهم الباب ما قدرت. فرحت ادور طريقه ولقيت انه كل الناس قاعدين يقتلون بالفرد، فقتلتهم بالفرد. ووصلت عند الوحش الابيض رعب الطفوله، وقررت اني اروح اسلم عليه عشان الايام الحلوه هذيك. وكانت الحركه اللي اقتله فيها انه اضربه في رجله في مكان معين، وقعدت احاول اسويها لما ضبطت وطاح، وعاد لما طاح هنا الموضوع انتهى، استلمته لما خليته يعض الارض. وبعدها وصلت للمكان اللي الصراحة ما كان ودي أوصل له، لأني انصنشت من كثر ما أشلي تناديني، مع إني أنا قدامها بس هي ما تسكت. أسكت. وهنا واجهت مشكلة، إنه الوحش الأبيض مع البطاقة، بس مو هذه المشكلة، المشكلة إنه معاه شوك. يعني لو جيت سويت فيه نفس الحركة اللي سويتها مع ذاك بيضربني بالشوك. فكان في حركة إني أجي عند هذا الباب وأقعد أطعنه وهو ما راح يقدر يدمجني. فالحمد لله قتلته وأخذت البطاقة ورجعت. ووصلت عند اشلي واخذتها، ووصلنا المنطقة اللي فيها وحش الشوك، بس اني قررت اسحب عليهم لانه كلهم فيهم شوك. ووصلنا مرحلة البركان اللي حرفيا جننتني. اول شيء قتلت اللي هنا، وبعدها خليت اشلي هنا ونزلت وقعدت احاول اخش فيهم، بس انهم كل مرة يجلدوني. واكتشفت حركة انه اذا ما سكبت هذا العرض بيجوك قليل، واول ما جوني سويت لهم كيك وطيرتهم. والاستراتيجية اللي سويتها اني قعدت احاول اطيح الوحوش في البركان، وبالذات الاثنين مدرعين،
ورحت سويت الرافعه للمره الاولى، وبعدها قعدت اسحب فيهم اسحب، ورجعت للرافعه وسويتها المره الثانيه، والمره الثالثه سويتها وناديت اشلي على طول وطلعنا. وصلت مرحله السياره، فبدينا المرحله، فالطريقه اللي سويتها انه اي واحد يجي ينط على طول اسوي له كيك واطلعه برا، وافضل شيء كمان انهم كانوا ضربتين ثلاثه ويموتوا، فيعني اذا هو ما طلع برا اطعنه وبيموت بسرعه. وجتني التريلا وكان لازم استخدم الفرد عشان افجرها، فوصلنا الفيز الثاني، وهذا كان شويه صعب لانه انت اللي لازم تسويه تروح تنزل الذراع، فلما انت تروح هناك الوحوش راح يروح عند اشلي ويقتلوها. فاللي قررت اسويه اني ما راح اسوي الذراع، فقلت خليني اطلع فوق السياره واخليهم يجوني، فقعدت اتقاتل معاهم لما خلصتهم كلهم، وكذا صار يمدينا اسوي الذراع. ورحت الفيز اللي بعده، اللي هذا كان اصعب فيز لانه اللي هنا تطلع لهم بلاقه، يعني انت متخيل عندك كثير ومعاهم واحد عنده بلاقه محشورين في المكان الصغير ذا، ان راعي البلاقه لو يمدها كذا على طول بيجيبك. فالحمد لله وصلنا للنهايه وجتنا التريلا وفجرتها، والحمد لله اني خلصت منطقه السياره بدون ما اتدمج، والحمد لله انه معنوياتي ارتفعت لما سادلر اخذ اشلي، والله انه شنب يا اخي. وكملت لين وصلت عند حبيب القلب وحش اللسان، حرفيا مره احبه لاني دائما استمتع وانا اتقاتل معاه. وطبعا القفص كان مره سهل لانه عندي طريقه اقدر اعدل الاقفاص كلها بدون ولا طلقه، واللي هي شرحتها في هذا المقطع برضو. وبعدها وصلنا للمواجهه الحقيقيه واللي كانت مره ممتعه، واللي سويته انه كنت اجي عند بطنه واطعنه، وكل ما يلف علي ارجع انا الف واقوم اطعنه في بطنه، فبعدها هو بيعصب ويخش جوة الأرض. واللي لازم تسويه انك تصد ضرباته، وبعد ما تصد ضرباته هو بيطلع، فصدت ضرباته وانا استغليت الفرصة ورحت طعنته، وقعدت اسوي نفس الطريقة ولين ما اخيرا مات. وكملت لين وصلت عند كراوزر، واللي هو اصلا الطريقه السهله انك تقتله بالسكين، فاخذت القطع ووصلت لين عنده، وعاد انا ما قصرت فيه. كراوزر يا حبيبي جاي ادعسك بالسكينه اليوم، اوري امك انا، واخيرا انا وصلت لك. حلو امحط، حلو ابلع قال ايش؟ قال كروزر يا رجال انقلب. اوكي باقي مرحلتين يا جماعه، خلاص انا خلصت هذه، الحين باقي المنطقه الحربيه وبعدها سادلر وننهي اللعبه الحمد لله. وصلنا المنطقه الحربيه وكان في واحد معاه رشاش، بس اني ما قررت اسوي شيء واستنيت مايك يفجره، والله انه كفو يا شيخ. وبعدها رحت عند هذا السلم وقعدت استلم كل واحد يطلع، كل ما يطلع حد اقوم اطعنه، ويجي الثاني واقوم اطعنه، ونزلت لهم تحت وفرشتهم فرش، وطبعا اهم شيء يعني نروح نحفظ، هذا اهم شيء. وبعدها كان هنا في راعي الرشاش وطريقته كانت سهله، واللي قررت اسويه اني اخليه ينزل هنا تحت، وبعدها خليته يطلع من السلم، ولما طلع طعنته وطاح، ونزلت له وقعدت اطعنه، وبعدها طلعت وقعدت اكرر نفس الحركه هذه، والحمد لله مات. وصلنا المنطقة الثانية اللي كان فيها 3 معاهم رشاش، ورحت هذا المكان وسويت حركة ذكية وخليت راعين الرشاش يدمجوا الوحوش، وبعدها في نص القتال فزع لي مايك، والله انه كفو راعي واجب. وبعدها قتلت اخر واحد مع رشاش وخلصت المرحلة. وصلنا منطقة اللي قبل ما اخذ فيها اشلي، واللي كان لازم اخذ البطاقة عشان اشرد، فقعدت اتواجه معاهم واتقاتل وزي كذا، وقتلت اللي معاه البطاقة، فخلصت منها ورحت اخذ اشلي، والحمد لله. واخيرا وصلنا اخر مرحله، وهذه لقطات من بدايه الحلقه الاخيره. انا بسوي شيء مجنون مره، راح اختم اللعبه سكين يا اخي، لا ترمي يا اخي. السلام عليكم يا شباب، معكم ياسين من قناه ياس بلاي، سعدت لكم بحلقه جديده من جي تي اي 5. مات يا جماعه، مات اخيرا، ربي مات. لا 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 تمزح قاعد تقص مين انت؟ ايه لا يا اخي، قشعني معاه يا اخي، روح موت لحالك. ايوه قتلته يا جماعه، ولا لا معاه درع يا جماعه. وننتهي من سلازار الورع، يلا باي باي سلازار.
ابلع يا هناك القلعه، خلصنا القريه، خلصنا الحين القلعه الحمد لله. والحين باقي لنا اخر مكان اللي هو الجزيره. ذا احول ذا ايه، ايش بك انت كذا ايه؟ واخيرا انا وصلت لك. ابلع قال ايش؟ قال كروزر يا رجال انقلع. جيت اذكر التاجر بالايام اللي راحت بس انه زبد لي. خلاص حختم اللعبه. شايف التاجر؟ ايه شايف؟ انت قابلتك هناك في القريه وقابلتك عند لويس. ايه شايف كيف ايام تمشي بسرعه يا تاجر. وصلت عند سادلر وحرفيا ما كان عندي اي خلفيه كيف اني حقتله، وحتى اني مت اكثر من مره في البدايه. اوكي. ضربني دقيقه ابعيد. ادعمني وفكني من الدنيا، ادعمني وفكني من الدنيا. يا حبيبي انت امجد المحر. وقعدت احاول معاه بس انه طفشني، كل مره يرمي علي هذه الحديده، كل ما احاول اصدها ماني قادر. شيت يا اله. خلاص لازم المفروض اكون عارف اول ما اجي من عند الحديده هذه لازم انتبه. لا والله ضغطت اقسم بالله. حلو شايفين؟ لو ضغط زي الهبل تزبط. وبعد محاولات شفت الطريقة في اليوتيوب وعرفت كيف اسويها. اول ما تبدأ تروح عند العين اللي في يده وتطعنها، وبعدين لما طاح طعنته في فمه، وبعدين سويت الانيميشن اللي تطلع فوقه. وبعدها رحت عند يده الثانية وفقعتها وسويت نفس الشيء. وطبعا العينين اللي في يده اليمين واللي في يده اليسار لازم تضربها مرتين عشان تنفجع وما ترجع، لكن الاثنين اللي ورا من مرة واحدة تروح. وبعدها فقعت العين اللي ورا. وكان باقي العين الأخيرة وفقعتها. وبعد ما تفقع كل العيون بيصير في حركة انه فمه بيكون مفتوح، واذا رحت عنده تقدر تطعنه بالسكين كذا على طول، واذا طعنته هو على طول بيطيح. فقعدت اسوي هذه الحركة كل مرة اطيحه بعدين يرجع يقوم واطيحه ويرجع يقوم، وطبعا واخيرا انه مات. ووقتها كنت مرة فرحان ومصدوم في نفس الوقت، والحمد لله انهيت التحدي اللي سبب لي مرض نفسي. حرفيا كنت أعاني من هذا التحدي، وانتهت السلسلة الأسطورية ب20 حلقة، وانهيت هذا التحدي في 99 ساعة. طبعا انتم بتشوفوها كثير بس لو بنحسبها تطلع 4 أيام و3 ساعات، لكنها مقسمة على الفترة هذيك كلها. وطبعا لو تخشوا دحين القناة ما راح تلقوا السلسلة لأني أخفيتها لأسباب خاصة. وسجل يا تاريخ إنه أمجد الحمدي قدر يختمها بأصعب تحدي في تاريخ اللعبة. واللي يعرف احد من شركة كابكوم زي كذا يقول له انه امجد ختمها باصعب تحدي منشنوا شركة كابكوم تحت. كيف التعليقات كلهم كذا منشن شركة كابكوم. فوالله يا عيال انا دحين حاليا مصدوم انا كيف سويت التحدي ذا. بس السؤال هل لو اني رجعت عدت التحدي اقدر اختمه ولا لا؟ الاجابة بكل بساطة نعم، لانه لما جيت اصور اللقطات حسيت انه في سهولة مو زي اول لما كنت العب كنت خايف انا مرة، وحرفيا كنت حذر يعني لو انضرب ضربة واحدة اقعد اعيد. وصح اني اخفيت السلسلة لكن راح تكون من افضل الذكريات في حياتي. واقسم بالله اخي كذا احس فيني مشاعر يا اخي. اللعبة دي اقسم بالله اني احبها مرة. يعني انت دحين لو تشوف الدم حقي ما تلقى كريات دم حمراء، تلقى ريزيفل 4 تمشي هنا. وخلاص كذا يكون قفلت ريزينيفل 4. حرفيا ما بقي شيء ما سويته فيها. تبغاني اقتل سادلر بالبيض؟ قتلته. تبغاني اقتل راعي المنشار بالبيض؟ برضو قتلته. تبغاني اسوي اقوى تحدي؟ سويته. واذا انت كنت جديد او تبغى تختم اللعبه بالبروفيشنال برضو شرحت. تبغى جليتشات؟ برضو شرحت. تبغى تجمع بيض؟ برضو شرحت. تبغى تختم المرتزقه؟ برضو شرحت. فالحمد لله اني كنت قد التحدي وقدرت اختمها بهذا التحدي الصعب. انتم متخيلين انه في ناس بكل الاسلحه اللي معاهم ما هم قادرين يختموا البروفيشنال؟ حرفيا انا كانت تجيني اسئله انه مننا قادرين نختم البروفيشنال، عشان كذا سويت هذا الشرح.
وبس باقي اقل من 100 مشترك ونوصل 4000. ما دامك واصل هنا لا تنسانا من اللايك واشترك وخلينا افرح بوصولها ل 4000. وانا ترى سويت هذا المقطع لاني اول شيء راح اخفي السلسله، وثاني شيء لانه هذا الشيء ما انشهر اول، مع انه كانت تجيب لي دعم، وحتى لو تبحث ريزيدنت ايفل 4 بالسكين بتلقاني في البدايه قدام وجهك، لكن الشيء هذا ما انتشر، فحبيت اني اسوي هذا المقطع واتكلم عن الشيء اللي سويته. فبس كان معكم امجد الحمدي، واتمنى اني اسعدتكم في هذا المقطع، واتمنى اني دائما اسعدكم، ونشوفكم في مقاطع جايه. في امان الله.